صباح الفل، صباح الياسمين، صباح النشاط والحيوية لكل وحدة تعجز على سفن. جبتو لكم اليوم بأبسط طريقة، ما فيه شدليك وتقدروا توجدوه في الليل والصباح غير تقلوه، خاصة الخدامات واللي ما عندهمش وقت. راح تساعدكم الطريقة، والأهم أنه نخدموه بالسميد. نك فرينة. المهم كما تعرفوا السفنج تاع السميد ما يذبال ما يلوى ويبقى شباب وبنين. ثانيك هذا كفال لوليداتنا بمناسبة الدخول المدرسي، ربي يوفقهم جميعا يا رب العالمين. ثاني راح نشارك معكم وصفة للسعال الكحة، راح تحتاجوها في الموسم القادم. وصفة مضمونة ومجربة، وراح نشارك معكم إلا الوصفات المجربة 100% في قناتي. أي وصفات تحتاجوها زيدوا اكتبوا لي في التعليقات، مع الوقت راح نبارطاجيها معكم. نمر مباشرة للفيديو تاع اليوم، تبعوه من البداية للنهاية باش تستفادوا من كل الشرح اللي نقدمه في القناة. الوصفة هذه اللي حنشاركها معكم مليحة للكحة السعال، للصغار وللكبار. الصغار من لاج 6 شهور وطلعي تقدروا تعطوها لهم. واش نحتاجو فيها؟ نحتاجو حبة لفت. هذا هو اللفت، كاين اللي يجي ابيض وكاين اللي يجي حمر بالابيض. المهم جيبوا حبة لفت. اول شيء ديروا لها قاعده باش ما كي تحطوها ما هكذايا يعني ترتب لكم. نحوا لها هذا الشابو هكذايا وما ترموهش، خلوه بجهه كما راكم تشوفوا هكذايا. واش حندير؟ راح نخرطها الداخل. تحبي باللي تخرطي به الكرجات اللي نخرطوا به الخضر، ولا تجيبي مغرفه صغيره وخرطي الداخل. المهم نحو اللب تاعها الدخلاني بهذا الشكل، نحوه كامل، نفرغوها نخووها بهذا الشكل. اللي عندها اللي يخرط تخرط به، اللي ما عندهاش تستعمل ملعقه صغيره. نزيد هذه الحبه الكبيره ثاني كنخويها ونرجع لكم. هيا كما راكم تشوفوا تخرطوها، مهم ما تثقبوهاش. ها هي هنا واش ندير لها؟ نجيب السكر عادي، سكر عادي. هنايا مثلا هذه صغيره نديروا فيها غير مغرفه تاع السكر هكذايا، نحطها الداخل. وهذه الكبيره ندير فيها مغرفه كبيره تاع السكر، يعني قيس 2 مغارف كبار تاع السكر هكذايا. وغلقوها بالشابو تاعها بهذا الشكل، وخلوها عادي في المطبخ بهذا الشكل هكذا. خلوها في اي كواء في الكوزينه، وبعد 24 ساعه باش ترجعوا ليها. مثلا خدمتيها اليوم في الليل حتى الغدوه من ذاك في الليل باش ترجعي ليها. راح نرجع ليها بعد 24 ساعه ونوري لكم كيفاش لقيتها. شوفوا هنا كيفاش تلقاوهم. هذه الصغيره اللي خدمناها وهذه الكبيره، شوفوا كيفاش تلقاوهم. هذاك هذا الداخل عباره على سيرو طبيعي مصنوع يعني باللفت والسكر. هذاك خليه يتلقمه. شوف كميه لاباس بها. شوفوا ها هو الداخل، ها هو. هذا عباره على سيرو تاع اللفت. هكذا تلقاوه في تاع البصل ثاني، البصل يطلق الماء اكثر. وتعاطوه لوليداتكم، شربوه نتوما الصباح، مغرف صغيره صباح ومغرف صغيره في الليل هكذايا. تقدروا اذا كان عندكم يعني متواجد كل يوم تخدمي حبه، غدوه من ذاك تستهلكوها. بالنسبه للسفنج انا حنخدمه في الليل والصباح نطيبوه، لكن تبعوا مليح واش نشرح لكم باش تنجحوا فيه. لهنا في اناء حطيت كيله تاع سميد. تحبي تكبري الكيله تصغريها ديري كاس كيما تحبي. انا المهم هذه الكيله ترفد لي قيس كاس. 200 غرام بالضبط تاع سميد ناعم، سميد ناعم اللي هو الرطب. اذا ما عندكش تقدري تستعملي المتوسط، لكن من الاحسن الناعم. زدت عليهم مغرفة كبيرة تاع سكر، تكون معمرة مليح تاع السكر، ومغرفة صغيرة ممسوحة تاع خميرة تاع الفورية، خميرة تاع الخبز. ما نكثروش الخميرة تاع الخبز لأنه حيبات. إذا حبيتي تطيبيه في نهارو لهنا ديري مغرفة كبيرة تاع خميرة تاع الخبز. وزدت عليهم مغرفة ثاني كبيرة تاع خل. الخل هو محسن طبيعي، دائما نضيفوه في المعجنات. وثاني عندي مغرفة صغيرة تاع خميرة تاع الحلوى.
هذه كإضافة تقدروا تستغنوا عليها لكن تعطيكم نتيجة مليحة. هذه المكونات نخلطوهم مع بعضهم ومن بعد نزيد نص الكيلة ولا ربع الكيلة تاع ماء. بالنسبة للماء أنا ما نحبش نكثر بزاف، يعني نضيف قيس ما نقدر نميكسي الخليط، لأنه إذا كثرتوا الماء راح تكثروا الفارينة، وأنا ماذا بيا السفنج تاعي ما يجيش فيه الفارينة بزاف. على ديك نحط كيلة وربع تاع ماء ونخلطهم مع بعضهم قيس ما نقدر نميكسي برك. هذيك هي. المهم بالبغا ميكسور ميكسو مليح الخليط. لهنا البغا ميكسور راح ينحي لينا دليك، يعني عوض ما ندلكو هذاك السميد وندلكو السفنج تاعنا راح يجينا مدلوك ويجي ما شاء الله. في حالة ما عندكش بغا ميكسور لهنا لازم تخدمي بطاس تاع الروبو ولا طاس تاع العصير. المهم ميكسي الخليط جيدا. ميكسيتو هكذا قيس 5 دقائق. هنايا راح نضيف الفارينة ونضيف الملح. بالنسبة للملح قيس هكذا مغرفة صغيرة ملح، الملح يبقى أذواق. ونضيفو كيلة تاع فارينة تكون معمرة مليح، يعني قيس 200 غرام هكذايا. ومن بعد نشوف لهنا نخلط الخليط كامل بالمغرفة ومن بعد نستعمل يدي باش نتحكم في القوام. يعني أنا ضفت 200 ومن بعد زدت قيس 50 هكذايا، 250 غرام. تبقى كاين الفارينة اللي تشرب، كاين السميد اللي يشرب، كاين اللي ما يشربوش. المهم هنايا ندخل الفارينة مع العجينة تاعنا وما نحتاجوش باش ندلكوها كما قلت لكم، غير تخبطوا بيديكم قيس ما الفارينة تدخل ولاباط هذيك ترجع لكم يعني رطبة. في الأول تبان لكم باللي راهي تتقطع، ومن بعد كي تبقاو غير تخبطوا هكذا بيدكم شوفوا اذا خصها الماء، يعني نشمخ يدي بالماء وراني نخبط فيها نشمخ ونخبط حتى نتحصل على قوام املس. ما تديلكمش وقت يا ربي 5 دقائق، ما فيها لا جهد ولا تعب ولا حتى شيء، غير خبطي هكذا بيدك، شمخي يدك وخبطيها وتحسي العجينة راهي رطبة في يدك. وثانيك ما هيش خاصة الماء وما هيش جارية. هنا واش ديري؟ غطي العجينة تاعك بكيس بلاستيكي، غطيها مليح وحطيها في الفريجيدير في الرف العلوي، الرف الأول كامل. كما قلنا أنا أني خدمتها مثلا جويهة 10 تاع الليل فما فوق، ما تخدموهاش قبل 10، 10 11 هكذا تاع الليل، وحطيها في الفريجيدير وغطيها مليح. ودايما الإناء اللي تحطي فيه العجينة يكون كبير باش كي تخمر ما تفيضلكش، الإناء يكون كبير. وخليها ومع الصباح كي تنوضي تلقيها خمرت وطلعت. يعني نعاود لكم ملاحظة، مغرفة صغيرة تاع الخميرة اللي درناها ونغطو بكيس بلاستيكي مليح والإناء يكون كبير ونخلوها في فريجيدير في الرف العلوي. والساعة تحضروها في الليل 10 فما فوق، والصباح تطيبوه قبل 8، يعني تقدري من 5 تاع الصباح 6 تاع الصباح 7 حتى 8. غير تفوتي له الوقت تاع الخمورية والعجينة تخمر أكثر من اللازم مش حيخرج لك شباب. المهم مع الصباح واش ديروا؟ خرجوا من الفريجيدير، ديري يدك في الزيت، دهني يدك بالزيت، هبطي الخمورية وقرصي مباشرة، ديري كوريات صغيرة. ودائما الإناء اللي تحطي فيه الكوريات تكوني دهنتيه بالزيت، وهذوك الكوريات غطوهم بصاشي ولا كيس بلاستيكي باش ما يضربهمش الهواء ما يتنشف لكمش العجينة. وروحي مباشرة كي تشكلي الكوريات تكمليهم وتحطيهم، روحي شعلي على المقلة تاعك. انا المقله نطيب في وحده، اللي تحب دير 2 مقلات دير 2 مقلات، انا نطيب غير في وحده، ندير فيها كميه عاديه تاع زيت والنار نشعلها متوسطه، ما تكونش ناقصه وما تكونش زايده، متوسطه، ونبدا نطيب في السفنج تاعي.
انا اكثر يا في الدار نطيبو بسفنج عادي، نديرو بالطريقه التقليديه، واللي تحب دير تاع اللي مسيسات دير مسيسات. المهم الحاجه اللي ناكد لكم عليها، لما تفتحوا العجينه تاعكم فتحوها رقيقه، ما تخشنوهاش، رقوها قسمة تقدروا، خاصة الأساور يجو خشان داخل، إذا درتيهم يعني خليتيهم خشان يجوك معجنين، ما يجيكش شباب السفنج تاعك. على ذيك دائما حاولي ديريهم رقاق. وبالنسبة للمبتدئات راني وريت لكم يعني تحطوا طبسي تدهنوه بالزيت وتخبزوا فيه، وتدي الحبة تاعك مباشرة تحطيها في المقلة، وكي تكوني تقلي فيه كما قلنا الزيت تكون سخونه، كي تحطي الحبه تاعك ارمي عليها الزيت، ومن بعد كي تشوفيها تحمرت مليح خلوه يتحمر مليح، دوريه على الجهه الثانيه قلبيه، وكي تتحمر على الجهه الثانيه ارفديه وحطيه في كسكاس ولا على ورق ماس للزيت، وهكذا السفنج تاعك يكون واجد. نتوما تموا بنفس الطريقه، انا راني وريت لكم كيفاش ديروا اساور وكيفاش ديروه سامبل، ومام في القليان كيفاش تقلوه. واللي تحب دير 2 مقلات دير 2 مقلات، انا كيما قلت لكم انا من بكري نقلي في مقله واحده، قاعده في مقله واحده. نورمالمون هذا هما الملاحظات كامل اللي نقدر نعطيهم لكم، ان شاء الله ما نكون نسيت حتى ملاحظه. المهم ما يكونش فاتوا وقت الخموريه. ديجا انا كيما هذا اليوم كي خدمته راني خليته خمر بزاف باش طيبته، وهو نجح لي ماشي كيما موالف. على ذيك راني ناكد على الوقت، ما تخلوش يفوت لكم وقت اكثر من اللازم. اذا ما كانش عندك وقت باش طيبيه، مثلا نوضتي الصباح ولقيتيها خمرت، هبطي لها الخموريه وعاودي غطيها وخليها تعاود تخمر باش تعاودي تشكلي الكريات وتفتحيه وتطيبيه. السفنج هذا يجيكم شباب، خاصة الدقيق تاعك إذا كان شباب راح يجيك روعة، وثانيك ناجح وما فيهش دليك. كما تعرفوا السفنج تاع السميد لازم يتدلك، وهذه الطريقة تاع الميكسو راح تنحي عليكم هذاك الدليك. وهذه العجينة يعني ما تخدموش بها غير السفنج برك، تخدموا بها كل شيء، المضلوع، الخبز تاع ساندويتشات، المملحات، تخدموا بها كل شيء، خاصة المضلوع تاع الطاجين لأنه طريقة مثل عجينة تاع 10 دقائق، لكن احنا ما خلوهاش تخمر وما خلولهاش وقت، نخدموها مباشرة. أنا بالنسبة لي هذه الطريقة سهلة وناجحة 100%، نتمنى تجربوها نتوما ثاني في بيوتكم وتفرحوا بها، خاصة مع الدخول المدرسي. على بالي معظم الأمهات يحبوا يديروا السفنج والصباح ما يكفيهمش الوقت، خاصة الخدامات يعني ما تقدرش الصباح تنوض دير سفنج وطيب والدراري يقراو وهي تروح تخدم. الطريقة حتساعدكم. وجدي عجينة تاعك في الليل، والصباح كي تنوضي يعني أول شي غير تنوضي جبديها من الفريجيدير وروحي غسلي وجهك، توضاي صلي ورجعي ليها، شكلي كريات وبداي تقلي، وراكي تحضري في قهيوة تاعك وتستقهوى بسفنج سخون الله الله، ويجي ما شاء الله. هذه هي، نتمنى تكونوا فهمتوا كامل الطريقة، ونتمنى تكونوا تبعتوا الفيديو من بداية للنهاية باش ما تروح لكم حتى ملاحظة. اللي تحب نشارك تطبيقاتها تبعث لي على صفحتي في الفيسبوك مطبخ مريومة، ولا على حسابي الشخصي إيكول مريومة. ثانيك تقدروا تراسلوني على الانستغرام كويزين مريومة، ولا تراسلوني على الانستغرام ثانيك كويزين مريومة. المهم نكتب لكم كامل الروابط تاعي في صندوق الوصف وفي أول تعليق. اللي تحب تنضم للصفحة، اللي تحب تنضم للانستغرام، اللي تحب تنضم إلى حسابي الشخصي دير متابعة، وكي يكونوا عندكم تساؤلات خلوا لي رسالة وأنا كي نشوفها راني نجاوب عليها بإذن الله. المهم ان شاء الله تكونوا استفدتوا من فيديو تاع اليوم. الوصفه تاع السعال نعاود ناكد لكم، تقدروا تعطوها للصغار للكبار، الصباح على الخواء في الليل. وصفه يعني مجربه من بكري. نفس الوصفه تقدروا تخدموها بالبصل الاحمر، مثلا ما عندكش اللفت حكمي حبه بصل
حمر، لازم أحمر. خرطيها، خليها هكذاك بالقشر تاعها، خرطيها غير من الداخل كيما خلطنا الحبة تاع اللفت، وديري لها مغرف كبيرة تاع سكر وثاني غطيها. وحذري يعني البصل ماهوش كيما اللفت، يعني غير تفوت عليها، يعني غير تلقاو هذاك السير وتكون اشربوه ولا طولي وليداتكم يشربوه. هو يجي الطعم تاعو حار وقاطع البصل، مي هذاك السكر راح ينقص شوية من ذيك يعني يجيكم يقدروا يشربوه. وكما قلنا الوصفة تاع اللفت ووصفة تاع البصل مجربين من بكري ومن زمان. كان هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، نتمنى ما نكونش طولت عليكم، نتمنى تستفادوا من هذا الفيديو، تشاركوه مع احباباتكم مع اصدقائكم. دخول مدرسي موفق لوليداتنا يا رب العالمين. وانتظروني في فيديو جديد متنوع اذا كتب ربي. وانتظروني في فيديو جديد ومتنوع في اقرب وقت ان شاء الله.